السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلموا في موضوع فيما يخص الكحة أو السعلة الناشفة أو غيرها. وهذه الأشياء اللي غادي نتكلموا اليوم غادي نعطيكم وصفات طبيعية لعلاج السعال والكحة. أول شيء فالنهار تنجمي تعطيها الخل مع السكر، تخلطيهم وتعطيهم تشربهم في النهار. تخلطي ملعقة خل مع 2 ملاعق سكر صغار ملاح للسعلة، يوقفوها ويحبسوها. وراهي لاغريب راهي منتشرة خاصة في الأيام. مع الليل أنصحك قوطي دانون مع حبة بيض غير صفار وملعقة زيت زيتون، وتعطيها للطفل تاعك ياكلها ما غاديش يحس. زيت زيتون وصفر بيض في وسط الدانون، اي دانون اللي يكون عندك ما غاديش يحس وياكلو ويبرى ان شاء الله بربي. زيت زيتون ومليح. اللي ما عندهاش الدانون تقدر تاني دير زيت زيتون مع السكر، مفيد للاطفال كذلك. وكي تكون حكمتهم هذا لاغريب خطراش تاني تكون عندهم لا دياري، ما لا لازم يقووا يشربوا الماء، لأن الماء يساعد الجسم على تخلص من الميكروبات الموجودة في المعدة، وكل هذه المشاكل بسبب المعدة والنفايات التي تفرزها المعدة تصل إلى ميكروبات تولي في الحلقة تاعكم حلاقة، تولي لاغريب وكل هذا. يوجد كذلك وصفة أخرى وهي تحفري حبة لفت ديري فيها السكر، تخلي هذاك السكر يطلق مع اللفت وتشربيه لبنتك يولي يشبه كيما السيرو. وهي المحافظة أكل المأكولات، نظام غذائي مفيد به ولادنا يكسبوا مناعة ولو أقوياء. كذلك تنجمي تحكمي حبة توم فص توم ديريها في الزيت، تخليها تطلق في الزيت الزيتون وتشربيها تشربوها لأولادكم، وربي يحفظهم ويسترهم ويبعد عليهم كل هذه الأمراض. ومن يكونوا يلعبوا برا تاني يجوا عرقانين لا ما يقلعوش تمتم لافيست تاعهم وما يتمشاوش بالحفا لعب بالماء. شي مرات يغسلونا يروحوا يلعبوا بالماء نقلعوا لهم ملابس تاعهم تمتم كي شمخور واحد. ربي يشافيهم ويحفظهم وحافظي عليهم باش ما تنغبنيش. الى اللقاء. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد وجام. ويوجد موضوع كذلك تاع كيف تلهين أطفالك. سأضع لكم رابط في صندوق الوصل باه تلهوا ولادكم تعطوهم أشياء يلعبوا بهم في الدار. إلى اللقاء.